أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مكية. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. इस सूरत की खूब अच्छे तरीके से मश्क करें और मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब फरमाएँ। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनुल जज़ा। दारे दुआ क़ारी मोहम्मद आसिफ।